بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له أن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. حديثي معكم في هذه الليلة تعليقات يسيرة على سورة عظيمة موجزة بليغة تحكي واقع الناس. واقعهم أنها فتحت عليهم الدنيا واشتغلوا بها، وهذه السورة احنا نقرأها كثير ونسمعها كثير، اللي هي سورة التكاثر. كم سمعنا هذه السورة العظيمة البليغة التي تحكي واقع الناس، أنهم اشتغلوا بالدنيا ونسوا الآخرة. ألهاكم أشغلكم التكاثر حتى زرتم المقابر. طبعا هنا التكاثر أيها الكرام جاء مفتوح، يعني ما حدد لا بمال ولا بولد ولا، لأن التكاثر يقول العلماء إنه كل شيء يشغل عن طاعة الله. أنا أذكر أحد المشايخ يقول إن فيه رجل قابل واحد: كيف حالك وعساك طيب وكيف أمورك؟ قال: والله أنا أرجع الساعة 2 ليلاً، وأنام من بعد 2 ليلاً إلى صلاة الظهر وصلاة الفجر. قال مع الظهر. وقال: والعجيب أني زرت برضه في المقابل يعني بعض أقاربنا بشرونا عنكم، كيف أموركم، كيف صلاتكم؟ قالوا: والله احنا نجمع الظهر والعصر والمغرب كل يوم، يجمعون يرقود. ما هو يقول ألهاكم التكاثر أشغلتهم النعم، فيجمعون الظهر والعصر والمغرب. طيب ليش؟ قال: والله واحد من المشايخ يقول لنا إن النبي صلى الله عليه وسلم جمع من غير مرض ولا سفر. ما شاء الله على هذا الحال. طيب لنفرض أن الرسول صلى الله عليه وسلم جمع مرة، يعني كل يوم الظهر والعصر، ويا ليتهم في شيء في الليل سهرانين. والله يقول واحد المشايخ يقول إني رحت أبغى أذن صلاة الفجر، قبل الفجر بنص ساعة قال: والله باقي يدوجون جنب المسجد، رايحين أسر، رايحين جايين، سهرانين طول الليل. ولهذا شفت السورة ذي اللي تسمعونها كثير: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، مفلسين ما قدموا لأنفسهم شيء. لأن الصورة ذي يا جماعة سبحان الله يعني هي واقع الناس. طبعا التكاثر ورد في أشياء كثيرة، والإلهاء: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. الله يحفظك. لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. سبحان الخالق. طبعا هذه الأشياء إذا ألهد، يعني هذه أخص شيء، يعني هي أكثر شيء يشغل الإنسان ما لو ولده، خصها في سورة المنافقون: لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. طبعا سبحان الله أيها الكرام، لما شغل الناس هذا التكاثر شوفوا كيف صحابة نبينا. يقول الله: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. الناس الطيبين كانوا في الليل قليل ما يرقدون. والله يقول في سورة الإنسان: ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
فكان الصحابة رضي الله عنهم في الليل رهبان قيام، وفي النهار صيام، في الليل قيام وفي النهار جهاد. لكن يعني الآن أرقد في النهار، وكما سمعتم الظهر بالعصر بالمغرب وجمع، وما بشيء إلا نوم. وفي الليل تحسب أنهم عندهم يعني يعملون أشياء، يسهرون على أمور قد لا ترضي الله. شفتوا كيف ألهاكم فتحت الدنيا على الناس وشغلتهم عن طاعة الله سبحانه وتعالى، شغلتهم عن طاعة الله، والله سبحانه وتعالى سيحاسبهم. تحسب المسألة الله سبحانه وتعالى لما قال ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، يعني الآن لما توصل القبر لا صلاة لا صيام، مقصر في طاعة الله. والله يا جماعة اللي شغل الناس الأيام هذه، فين آكل، فين أشرب، فين أسمر، فين ألهو، فين ألعب، هذه حياتهم. بالنسبة للآخرة آخر شيء يفكر فيه. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا كلمة ردع وزجر وفيها تهديد، كلمة سوف تعلمون تهديد ووعيد. معناها ويل لمن شغله تكاثره عن طاعة الله حتى نزل به الموت. هذه أول كلا، يعني إذا نزل بالكافر، نزل بالعاصي، نزل بالفاجر، نزل بهم الموت، كيف يكون حالهم؟ الله سبحانه وتعالى يهددهم يقول ويل لهم عند الموت. والثانية وويل لهم أيضا كلا ثم كلا سوف تعلمون. كلمة ردع وزجر ووعيد وتهديد لمن شغله التكاثر حتى أصبح في القبر. لأن في القبر الآن هذا مقعدك في النار وهذا مقعدك في الجنة، كل واحد فينا له مقعدين، مقعد في الجنة ومقعد في النار. وإذا وصل القبر هناك يشوف المقعدين وهو في القبر، فإن كان طيب وشاف مقعده في الجنة يقول يا رب أقم الساعة، وإذا كان خيب يقول يا رب لا تقيم الساعة. ثم كلا سوف تعلمون. جاءت الثالثة كلا لو تعلمون علم اليقين، برضه هذه تهديد وعيد، وهي كلمة طبعا هنا كلمة يقين، لو تعلمون علم اليقين. اليقين هنا إيش المراد به؟ اليقين المراد به هو الذي لا شك فيه، يعني لو عندكم يقين ما شغلتكم الدنيا الفانية عن الآخرة الباقية الدائمة. لو كان في يقين، لو في يقين ما شغلتنا الدنيا الفانية عن الآخرة الباقية. لكن شوف حنظلة رضي الله عنه، كيف أصبحت يا حنظلة؟ قال منافق. قال كيف؟ انظر ماذا تقول. قال نكون عند الرسول يحدثنا بالجنة والنار كأننا نشوفها رأي العين، كأننا نشاهد الجنة والنار، وإذا رجعنا إلى أهلنا عافسنا النساء ونسينا. يعني سبحان الله يا أخوان، إذا وصل الإنسان إلى مرتبة اليقين كأنه يشاهد الجنة. كيف أصبحت يا حارثة؟ قال أصبحت مؤمن حق، كأني أنظر إلى عرش ربي بارز. هذا اليقين، كما قال علي لو كشف لي الغطاء ما ازددت يقين. كيف أصبحت يا حارثة؟ قال كأني أنظر إلى عرش ربي بارز، وأهل الجنة في الجنة يتزاورون، وأهل النار في النار يتعاون. هذا النظر هذا ترى ما هو بالبصر، بالقلب، هو يرى بقلبه. قال فأسهرت ليلي وأظمأت نهاري، زي ما فعل الصحابة، كانوا رهبان في الليل وفرسان في النهار، ما في نوم في النهار، ما في نوم إلى المغرب،
ويضيعون الظهر والعصر والمغرب والعشاء زي الأسر في الأزمنة هذه. والله يا جماعة مع الأسف الشديد مع هذه النعم وهذه الخيرات وهذا الأمن وهذا الرغد العيش زاد الناس كسل، زادهم وهن، واشتغلوا بالدنيا واشتغلوا بهذه النعم وضيعتهم عن طاعة الله سبحانه وتعالى، حتى دخل الواحد القبر وهو مفلس ما قدم لنفسه شيء. لما يقول لو ترى إذا الظالمون في غمرات الموت رب ارجعون. طيب وين انت عايش 70 سنة 80 سنة وش سويت؟ تجده ضايع. والله يا جماعة أسأل الله يرحم الحال. بعدها قبل ما نختم الحديث قال لترون الجحيم. الآن يا جماعة شوفوا، إذا أصبح عندنا يقين رغبنا في الآخرة، إذا ضعف يقيننا اشتغلنا بالدنيا. إذا ضعف اليقين، كلا لو تعلمون علم اليقين ما شغلتكم الدنيا عن الآخرة. إذا ضعف اليقين اشتغلنا بالدنيا، إذا قوي اليقين بالآخرة اشتغلنا بالآخرة. واهتم الإنسان بالعمل الصالح. أسهرت ليلي أظمأت نهاري. يقول لترون الجحيم، أقسم الله سبحانه وتعالى أن جميع الخلق سيرون النار، وترونها عين اليقين، لأن اللي يراها حق اليقين هو الكافر بالنسبة للنار. حق اليقين هو يدخلها، لكن العين الجميع يراها. وبرزت الجحيم للغاوين ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها. وترى كل أمة جاثية يوم القيامة إذا جاء بالكتاب وجاء بجهنم ويقول الله وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي. هنا لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين، بتشوفونها بعيونكم. هذا اللي نخبركم بها في الدنيا والمؤمن يشوفها بقلبه والكافر ينكرها. يوم القيامة تبصرونها بأعينكم. ختمت السورة ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. السؤال هنا طبعا السورة هذه كلها موجهة لمن اشتغل بالدنيا، لمن كلها تهديد لمن اشتغل بالدنيا ونسي الآخرة واشتغل بالنعم. النعم اللي أعطاها الله سبحانه وتعالى شغلته عن طاعة الله سبحانه وتعالى، فهو سيسأل عنها. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم اللي شغلكم عن طاعة الله. وأيضا بنسأل جميعا عن النعم. في الحديث أول ما يسأل الإنسان عنده ألم أصحح لك جسمك؟ الله ما أعطاك الصحة في الجسم؟ ألم أجعلك تربع وترأس؟ ألم أسقيك الماء البارد؟ ما جعلتك تقوم وتقعد وتروح وتجي؟ الحركة هذه والقيام والقعود والحركة الدائبة هذه نعمة من الله لك، وأعطاك الصحة في بدنك وأسقاك الماء البارد وغذاك بالنعيم. فقال الصحابة رضي الله عنهم يا رسول الله والله إنما هم الأسودان، يعني ما عندنا إلا موية وتمر، ماء وتمر. قال أما إن ذلك كائن، بيسألكم الله حتى عن الماء والتمر، أما إن ذلك كائن. طيب واللي يغذي بالنعيم ألوان الطعام ألوان الشراب، لا بسم الله ولا الحمد لله، وفي الليل سهرانين غفلة ولعب وله، وفي النهار ضياع للفرائض. إيش يقولون وكيف يكون حالهم؟ إذا كان الإنسان اللي يصلي بيسأل عن الموية والتمر وهم الصحابة، فمن كيف بمن غذي بالنعيم ولا بسم الله ولا الحمد لله وسهر فيما على ما لا يغضب الله. ولذلك هذه السورة العظيمة المباركة تبين لنا أننا سنسأل عن النعيم اللي نحن نتقلب فيه
ليلا ونهارا. وعاد هذا النعيم اللي أعطانا الله، المآكل، المشارب، الملابس، المساكن، المراكب اللي الناس يتمتعون بها ثم لا يشكرون الله. والله الواحد يركب في السيارة تقطع به مئات الكيلوات، اللي لو مشى على قدمه أو مشى على دابة والله ما يصلها إلا بشق الأنفس، ولا يركب، لا يقول بسم الله ولا يحمد الله ولا يذكر نعمة الله عليه. وفوق هذا كله يترتب عليه أحيانا إن في ناس أيها الكرام مع هذه الخيرات ما في طاعة ولا في شكر. واتقوا الله لعلكم تشكرون. نقف عند هذا القدر. وطبعا هذه السورة أيها الكرام مختصرها إن الله فتح على الناس الدنيا واشتغلوا بها حتى وصلوا المقابر وهم مفلسين، وهم ما قدموا لأنفسهم شيء، لا طاعات ولا طاعة للرحمن ولا تقوى. أسأل الله العظيم أن يستخدمنا وإياكم في طاعته. اللهم إنك ترى مكاننا وتسمع كلامنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. اللهم أنت الكريم الذي لا أكرم منه، والرحيم الذي لا أرحم منه، والعظيم الذي لا أعظم منه. اللهم يا أكرم من سئل، يا رأف من ملك، يا أجود من أعطى، نرفع كفنا إليك وننصب وجوهنا إليك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. نسألك بكل اسم هو لك أن تهب لنا رحمة من عندك. اللهم هب لنا رحمة من عندك. اللهم ارزقنا باسمك الكريم الذي إذا دعيت به أجبت. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم الذي إذا دعيت به أجبت أن تهب لنا رحمة من عندك، لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولوالدينا ولأزواج ذرياتنا وجميع المسلمين. هب لنا رحمة من عندك تؤمننا من جميع ما نخاف وتعطينا جميع ما نرجو. اللهم اشرح بها صدورنا، اللهم اهدي بها قلوبنا واشرح بها صدورنا، واغفر بها ذنوبنا، كفر بها سيئاتنا، وادخلنا بها الجنة يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا وعن المسلمين بها كل عذاب وكل بلاء وكل وباء وكل داء. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.